سلام، انا سكينة وهذا نهار ديال ال soutenance ديالي. حاولت انني نفيق بكري شي شوية باش نوجد راسي، en même temps ندير une petite révision على داكشي اللي غادي ن présenter. هنايا خديت ال PC باش نضرب طليله اخيرة على ال présentation ون noter الحاجات اللي مهمين وخصني نبقى عاقلة عليهم باش comme ça ما نتستريساش وفي نفس الوقت ندوز la soutenance ديالي وانا مرتاحه. ملي ساليت صافي نضت باش نوجد راسي حيت كانت باقا تابعاني الطريق. كنت في سلا وخصني نمشي حتى جديد حيتاش كان خصنا نوصلوا قبل الوقت باش نلبسو. هنايا لبسنا وسالينا، وصلنا تلاقينا مع البنات اللي دوزو من قبل. في هاد اللحظة كنت كنلبس اللبسه ديال la soutenance. كنت صراحة فرحانة بزاف، واحد الاحساس ما نقدرش نوصفه لكم، اول مرة كنحس به في المسيرة الدراسية ديالي كامله. الحمد لله دوزت مزيان وما سعفنيش الحظ باش نصور لكم داخل ال soutenance حيت ما دخلت بوحدي وما كانش اللي غادي يصورني، mais ماشي مشكل. اهم حاجة هي هاد اللحظات الزوينة اللي كيبقاو دائما في الذاكرة وعمرهم ما كيتنساو. المهم الى عجبكم ال reel ما تنساوش تخليو les commentaires ديالكم الزوينين. تهلاو في راسكم، سلامه.